التليفون شوفوا. ال projet هذايا فما guitare basse وفما batterie وفما guitare électrique وفما keyboard، فما clavier، فما des sons modernes. حاولنا كيفاش en même temps نقعدوا في ال style هذاك نتاع اسطنبولي، معناها في القواعد نتاعو باش نظهروه ونلقاو le son et le mix بينات les instruments هذوما باش نجموا نخرجوا une musique في 2018 اسطنبولي في 2018. الموسيقى تاع اسطنبولي وحدها توصل، مش ما توصلش، كان برشا ما يعرفوهاش، فهمني؟ هذيك محافظين عليها، كان واحد من الناس انا محافظ عليها هذيك وحدها، كان لازم نطوروا. باش نطوروا، مش باش نطوروا الآلة، الآلة ما تطورش، فهمني؟ نطوروها اللي ندخلوا معاها آلات غربية أخرى، فهمني؟ وتولي خلطة مع بعضها وتعطي حاجة باهية ياسر. تعطي الدندري. تعطي الدندري. هو خلطة. هي دندري خلطة. والدندري هذايا دندري خلطه حلوة، مشروب حلو بالقدام، معناها يتعمل بالدراع بالسكر واللبن، خلطه هذيك دندري ومشروب بنين ياسر. هي الفكرة بتاع ان نعزفوا معاهم ال fusion جاء من فكرة الدندري، معناها كيفاش فما دندري حاجة مشروب بنين برشا و les composants بتاعو bizarre شوية، معناها fusion، هو خليط، معناها احنا fusion اما fusion originale، وهو هذاك هو ال concept تاع الدندري. حتى احنا on peut pas معناها نجموش نكلاسيو رواحنا في des styles اخرين، معناها ما تنجمش تحطنا في قناوه ولا تحطنا في style، في اي style اخر نتاع موزيكا اللي هي قريبه. ماهيش خدمتنا نحن معناها باش نجيو نقولوا هذايا سميناه pop rock درا شنو ولا ça، c'est toujours les médias شنو يحبوا يسميه ولا ال production. نحن نعملوا في الموسيقى، donc c'est une musique فيها de l'improvisation اللي هي موجودة في الجاز وفيها موجودة في الموسيقات الاخرين، فيها de l'arrangement وفيها de l'harmonie، فيها ال rythme، فيها ال mélodie، فيها chorale، فيها غناء، فيها برشا حاجات. ما تتصنفش. انا مانيش، ما نعرفش، انا ما نخيرش اني نصنفها، ما نحبش نصنف وما نحبش العباد، فم ما نعرفش كل واحد كيفاش. مازلنا كي نلعبوا خرجت هكا خرجت هكا. اسطنبولي برشا التوانسة ما يعرفوش، ومحصوره بين الديار والزوي والزيارات والحكاية هذيا. برشا ناس شباب ما يعرفش اسطنبولي. donc توا فما حاجة باهيه اللي برشا شباب تغرموا ولا يعرفوا اسطنبولي، مش الكل، معناها فما بدات اسطنبولي بدا يتعرف بشوية بشوية على التوانسة. ما عادش فما اسطنبولي، فما الموسيقى اما ما عادش فما la tradition اللي هي الزيارات واللي الزيارة هي اكبر، معناها اكبر scène للفرق الصوفية الكل. donc ما فماش زاوية، ما فماش croyance، ما فماش concept هذاك روحاني معناها حقيقي اللي باش تصير فيه الحكاية. c'est normal باش ما عادش تلقى اسطنبولي، ما عادش تلقى هذوك. حمودة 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 بابا الغربي، حمودة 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 سيدي الغربي، حمودة بابا الغربي، حمودة سيدي الغربي، حمودة.